مرحبا بكم في فيديو جديد اللي غادي نشوفوا فيه اليوم les type conversion. يعني غادي نشوفوا كيفاش اننا كنمشيو من واحد le type، يعني من واحد ال nombre entier لواحد decimal، ولا من واحد decimal لواحد string. Donc type conversion اول حاجة خاصنا نبداو بها. Donc في ال type conversion غادي ناخذ واحد l'exemple باش اننا نبداو به، باش اننا نفهمو بكل بساطة. Donc نفترضوا انا بغيت نصايب واحد l'application اللي كيجي l'utilisateur كيكتب ليا امتى تزاد، وانا كنقول ليه voilà ها شحال في عمرك. Donc بحال قلتي كاينين les applications اللي كنقول ليه امتى تزاديت في 2000 شهر 12 كذا، وكيقول لي هو شحال في عمرك. Donc اول حاجة باش اننا نقادو هاد l'application شنو خاصنا نديرو؟ خاصنا ناخدو من عند l'utilisateur امتى تزاد. Donc هادي كيف ما شفنا في les vidéos السابقة، مثلا غنكتبو ياك، وغادي ناخدوها comme input. Donc غادي نديرو input وغادي نقولو ليه امتى تزاديتي، voilà امتى تزاديتي. Donc حنايا انا خدينا شحال في عمرو. Donc دابا باش نحسبو شنو خاصنا نديرو؟ خاصنا نشدو شحال دابا، اش من عام حنا فيه دابا، ونقصوه من هو العام اللي تزاد فيه، وهكا غيعطينا شحال من عام. Donc غادي نقولو ليه مثلا l'âge كتساوي، ياك l'âge كتساوي l'année actuelle هي 2025 moins امتى تزاد هو اللي هو l'année. مزيان. Donc حنا خدينا l'année، خدينا l'âge اللي خدينا شحال دابا هو شحال من عام حنايا، العام اللي حنا فيه دابا، ونقصنا منه l'année. مزيان. Donc دابا خاصنا نبرينتيو ليه ال résultat، نقولو ليه voilà ها ال résultat ديالك، ها شحال في عمرك. Donc نقولو له print كيف ما شفنا في les vidéos اللي فاتو. Donc غادي نقولو ليه شحال في عمرك. Donc نكتبو داكشي بالدارجة، donc ما في عمرك، ونديرو virgule هنا ونكتبو l'âge. Donc هنايا نشوفو غادي نبرينتيو هذا ونشوفو شنو غادي يطرى ليا. Donc هنا فاش غادي نلونسي الكود قلنا يا اما نلونسيه من هنايا، يا اما نجي هنايا نكتب Python 3 ونكتب script.py لان سميتو script.py. Donc غادي نلونسي. Donc هو كيسولني كيقول لي امتى تزاديتي. Donc غادي نقول ليه تزاديت مثلا في 2001. Donc voilà هنايا نشوفو شنو وقع ليا. وقع ليا واحد هاد، المهم هاد الغلط راني درتو بالعاني غير باش انني نشرح لكم. Donc هنايا شنو وقع ليا؟ قال لي ان واحد l'erreur لان افيشا ليا راه كاين في la ligne 5. Donc ها هو هنايا la ligne 5 فيه واحد l'erreur اللي هو شنو هو؟ اللي هو ان هاد l'âge ما قدرش انه يحسب 2025 moins l'année. علاش؟ لان هنايا قلنا هاد ال input في الفيديو اللي قبل، قلنا انها راه de type par défaut كتكون de type string. Voilà par défaut كتكون de type string، وانا هاد l'année اللي كتبت هنا 2025 راني كتبتها comme واحد nombre، يعني راه واحد nombre entier. Donc ما يمكنش لي انني نحسب واحد nombre entier مع واحد string. يعني هادي في ال mémoire كيفاش كتبان لي هنايا في ال mémoire، ولا هو Python كيفاش كيشوفها؟ كيشوف بحال كتبتي لي 2025 moins ودرتي واحد string اللي هو كتب ليا l'entrée مثلا كتب ليا 2001. Donc هو كيشوفها بحال هكايا. Donc Python ما كيعرفش يحسب هذا، ما كيعرفش يشد واحد الرقم وينقص منه واحد string ولا واحد texte. Donc شنو خاصنا نديرو؟ الحل ديال هادي هي اننا نشدو داك string ونبدلو ليه ال type ديالو، يعني من string نردوه int، ولا من int، ولا مثلا كنت في واحد l'application واحدة اخرى كنت انا محتاج واحد le nombre اللي هو float ولكن عندي string، خاصني نخدم واحد ال méthode ولا واحد ال fonction اللي هي كاينه في Python déjà باش انني نشد داك le type ونردو لداك اللي انا باغي نخدم به. Donc بكل بساطة كيفاش كندير هذا الشيء؟ Donc هنايا عوض من ال input، عوض ما تكون انها de type string، donc غادي نرد de int بواحد ال fonction اللي هي déjà كاينه في Python اللي هي int. Voilà كنحل int وكنحل الاقواس وكنديرهم وسط من ديك ال input ديالي. Donc بحال هكايا نشدو ديك 2001 اللي هو يكتب l'utilisateur وغادي نردوها. Donc هنايا هاد les fonctions اللي هما كاينين دابا، نديرو واحد ال récap ديال كاع les fonctions اللي شفنا حتى لدابا. Donc les fonctions اللي شفنا حتى لدابا، شفنا print. Donc هاد les fonctions وشفنا ال input. انا غنرجع ودابا شفنا ال int. Donc هاد les fonctions هادو اللي كنشوفو دابا هما واحد les fonctions اللي هما كيتسماو built-in. نحل ال commentaire built-in functions. Donc هاد ال built-in functions يعني شنو؟ يعني بحال قلتي Python كيجيو معاه، يعني واحد ال Python واحد ال langage كيجيو معاه. يعني بحال قلتي عندي واحد ال télécommande، وديك ال télécommande فيها كتلقى فيها des boutons اللي هما déjà واجدين، مثلا بحال زيد الصوت، نقص الصوت، بدل ال programme، بدل التلفازه، طفى التلفازه، شعلها. Donc هادوك des fonctions، واحد ال boutons اللي هما déjà كاينين غير كتخدم بهم. Donc هاد les fonctions هادو. Déjà كاينين في Python، يعني ما كتحتاج télécharger لا bibliothèque لا والو، هما كاينين، غير كتخدم بهم. غير خاصنا نفهموا كل وحده اش كدير باش اننا نخدموا بهم. Donc قلنا هاد ال fonction ديال int هي واحد les fonctions ديال type conversion. Donc int كنخدموا بها الا بغينا نردو واحد string int ولا واحد ال float نردوه int. كاين حتى ال float. Donc ال float حتى هي واحد ال fonction لاننا كترد ليا داك ال variable، كتردو ليا de type float. كاينه booléen، voilà، كاينه booléen كترد ليا ال type booléen. كاينه str. Donc str حتى هي كتشد ليا واحد ال nombre entier ولا واحد ال nombre بغيت نردو انا texte، كنردو str. Donc هادو هما les fonctions اللي شفنا حتى لدابا. Donc tout simplement باش انني كنعرف le type ديال هذا، مثلا نحيد انا هاد ال int هادي، كاينه واحد ال fonction حتى هي نوريها لكم دابا. نحيد هادي مثلا. دابا انايا نكومونتي هادو باش ما يبقاوش يديروا ليا مشكل. Voilà، donc هنايا هاد l'année هنايا خديت هاد input. Donc باش نتاكدوا منها انها راه par défaut de type string، كندير print، ياك، غن afficher le type ديالها. Donc هاد le type ديالها كنخدمو بهاد ال fonction ديال ال type. Donc هنايا هاد ال type، ياك، كنحل ال fonction ديال ال type، كنحل الاقواس، كنكتب وسط منها ال variable اللي بغيت انا نعرف ال type ديالو. Donc انا شنو tout simplement شنو غادي يدير ليا؟ غياخد ليا هاد l'année وغي afficher ليا، غيقول ليا اش من هي، اش من de quel type. Donc فاش غادي lancer هاد الكود هذا، donc voilà، غنقول ليه امتى تزاديتي، غنقول ليه مثلا 2000، 2001. Voilà، هو كيقول لي هنايا راه de classe str، يعني هاد ال classe، هاد ال notion ديال ال classe غادي نشوفوها في الفيديوهات المتقدمة ان شاء الله مع هاد ال playlist. Donc هاد ال classe يعني كيقول لي str، يعني راه de type string. str هي بحال قلتي l'abréviation ديال string. Donc هنايا فاش غادي نزيد هذيك ال int، نعاود نزيد ديك ال int، ال fonction ديالي اللي غترد لي هاد string، غتردو ليا de type int، ونعاود ن lancer هاد ال programme باش نشوف. Donc غادي نعاود ن lancer هنايا، نمسح هادشي، نعاود lancer ال programme. Donc كيقول لي امتى تزاديتي، غنقول ليه 2001. ها هو كيقول لي دابا راه ولات de classe. ندير واحد المراجعه، شنو كنا كتبنا حتى لهنا. Donc هنايا خدينا l'année، خدينا ال int، درنا ال input ديالنا، من بعد افيشينا، قلنا de quel type هادي، نتاكدوا منها de type. Donc هنايا دابا هتولي 2025 moins داك l'année اللي غيكتب ليا l'utilisateur، وغادي نقول ليه شحال في عمرك في l'âge. Parfait. Donc هنا فاش غيقول لي امتى تزاديتي، غنقول ليه 2001. وهنا كيقول لي ال classe هي classe de type int، وهنا كيقول لي في عمرك 24، وما كاين عندي حتى شي erreur. Donc هادو هما ال type conversion. Donc هادو هما les fonctions. Donc ماشي ضروري انكم تحفظوا ال programmation، ما كتحفظش هادشي، يعني ما كتحتاجوش انكم تحفظوه، غير تفهموا كل حاجه، كل fonction شنو كدير. ومع الوقت ومع التمارين اللي غادي نبقاو نخدموا، les applications اللي غادي نخدموا، هادشي غيولي عندكم ما بحال 1 زائد 1 بكل بساطه. Donc نشوفكم في الفيديو الجاي.